رأى الرجل أنه يشرب الشاي في بيته وكان مذاق الشاي مر، علامة على مشاكل كثيرة في هذا البيت لا تنتهي، والله عز وجل أعلى وأعلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. وشرب الشاي المر في المنام علامة على المرض الشديد أو النهايات الغير موفقة في الحياة، والله أعلم. ورؤية شرب الشاي العكر في المنام علامة على الهم والغم في الحياة، والله أعلم. ومن رأى أنه يشرب الشاي المتسخ علامة على فساد في عمله أو دينه، والله أعلى وأعلم. ورؤية شرب الشاي المالح في المنام علامة على المكر والخديعة التي يتعرض لها الرأي، والله أعلم. وربما دل حلم شرب الشاي الحامض على تعرض الرأي للمحن والابتلاءات، والله أعلم. شرب الشاي الأخضر دليل على الأخبار المفرحة السعيدة للرأي أو الصحة الجيدة، والله أعلم. وشرب الشاي الأحمر دليل على التأخير في اتخاذ القرارات المصيرية، والله أعلم. شرب الشاي الغامق في المنام علامة على الاجتماع مع الأهل والأصدقاء في أمر محزن، والله أعلم. رؤية شرب الشاي مع القرفة في المنام علامة على رجاحة عقل الرأي والاجتهاد في عمله جيدا، والله أعلم. شرب الشاي مع النعناع في المنام علامة على تحقيق الأمنيات والطموحات للرأي بعد تعب، والله أعلم. شرب الشاي مع شخص تعرفه علامة على الشراكة بينهم إما على الخير أو الشر، والله أعلم. رؤية شرب الشاي مع شخص مجهول علامة على ضيف قد يحل عليه قريبا، والله أعلم. رؤية شرب الشاي مع الأب أو الأم في المنام علامة على إرضاء الوالدين والبر بهم في الحياة، والله أعلم. شرب الشاي مع الابن علامة على تربيته السليمة، والله أعلم. رؤية شرب الشاي مع الأخ علامة على المساندة والمعونة التي يتلقاها الرأي من أخيه، والله أعلم. ومن رأى أنه يشرب الشاي مع زوجته في المنام فإنه ينال من زوجته الطاعة والهناء، والله أعلم. ومن رأى أنه يشرب الشاي مع الحاكم فإنه ينال العز والرفعة في الشأن في الحياة، والله أعلم. وشرب الشاي مع الصديق علامة على الصد عن المنكرات أو الأنس في الصداقة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. ورؤية فنجان الشاي علامة على السعادة وتحقيق الرغبات. رؤية فنجان الشاي ممتلئ علامة على النجاح في العمل والمال الوفير، والله أعلى وأعلم. رؤية فنجان الشاي الفارغ علامة على التعب بالحصول على الرزق، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري. سئلت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت: كان رسول الله صلى الله عليه، يعني النبي ما كانش بيزيد في رمضان ولا في غيره، هي قصدها على صلاة النوافل اللي هي بعد العشاء، اللي هي صلاة قيام الليل. يعني في رمضان اسمها صلاة التراويح، في غير رمضان اسمها قيام الليل. ما كانش بيزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة 11 ركعة يعني. الحديث صحيح عند الإمام البخاري.